كنت عامل انترودكشن على الماتيريال من وجهه نظر الفورمال، وكنت بقول ان احنا عندنا مستويات انزلاق بيحصل عليها تشكيل جوه المعدن اثناء الشد او الضغط او اي ستريس. المستويات دي يا اما بتمشي within الباوندريز. عارفين الرمانه؟ حد بتحب الرمان؟ عارفين الرمان؟ الرمان فيه جرين باوندريز، يعني كل شويه في جرين في حبايه الرمان وحوالين منها في ايه؟ بتاع الابيض ده. لو كسرت الرمان عملت شير ستريس بالسكينه، تفتكر الرمان هيتكسر في الكريستال في الحبايات ولا هيمشي في النص؟ لو جيت فلقته نصين كده هتمشي within الجرين باوندريز ومش هيكسر في الحبايات، صح كده؟ يبقى نوع الستريس وطبيعه الخامه يا اما هتخلي الانزلاق ده يحصل within الجرين باوندريز، يا اما هتخليها لو هو حاجه، لو انا مسكت سكينه وقطعت سكينه هيقطع في الجرين نفسها، صح ولا لا؟ يبقى نوع الستريس هيحدد مع نوع الخامه هيحدد الكسر هيحصل within الكريستال ستراكشر ولا within الجرين باوندريز. نوع الستريس ونوع الخامه. طيب كل ما يكون في كلير ده يعني طريق واضح وصريح للكسر، كل ما يكون سهوله الكسر اسهل. يعني كل ما تكون الخامه منتظمه داخليا، الاستراكشر بتاعها منتظم هوموجينيوس مفيش فيه مشكله، يبقى انا بلاقي الكسر بيلاقي شرخ واضح وصريح وطريق واضح وموحد يروح ايه؟ كاسر. كل ما بعقد التركيب الداخلي يحصل ايه؟ يبقى في صعوبه في الكسر. طب انا في الميتال فورمينج عايز سهوله في الكسر ولا صعوبه في الكسر؟ عايز سهوله ولا صعوبه؟ طيب نشرحها بطريقه ثانيه. انا في الميتال فورمينج عايز الخامه تتشكل بسهوله، يعني تقاومني في التشكيل ولا تبقى سهله ودكتايل ولادنه وطيبه؟ انا عايزها قبل التشكيل تبقى طيبه ولادنه وسهله واشكلها بسهوله وتاخد فرصه اقل وبالتالي فلوس اقل وما تتكسرش معايا وانا بشكلها، وبعدين بعد التشكيل عايزها تبقى جامده وناشفه وتستحمل الاستخدام الشخصي اللي هيجي عليها بعد كده، صح كده؟ ندي مثال صغير عشان كلامنا يبقى واضح. انا بعمل حوض، عارفين حوض المعدن؟ عارف عندكم حوض معدن في البيت في المطبخ ولا سيراميك؟ معدن كلنا عندنا الحوض اللي هو المعدن ده بيبقى سهل استانلس ده. الحوض ده بيتعمل بحاجه اسمها ديب درول. عمليه هنشرحها من عمليه تشكيل، مش كده؟ وانا بشكل الحوض ده في الاول وانا بشكله عايز الشركه اللي بتصنع الحوض ده او البروسيس اثناء تصنيع الحوض ده تبقى العمليه سهله، يستعمل مكبس قليل، ما يتكسرش اثناء التشكيل، ما يغلبوش وما يطلعش منه تغالف وما يطلعش منه مشاكل وما يحتاجش طنج عاليه من مكبس عالي، عايز يبقى سهل. يبقى عايز المعدن يبقى دكتايل وطري وكويس ويستحمل، مش كده؟ بعد ما عملت الحوض عايز ايه؟ عايز عندك في البيت ما يبقاش طيب وما يتنيش وما يتشكلش بسهوله ويتحمل اجابات وتحط عليه كل الميه صح كده ولا لا؟ بنقدر نعمل كده من فهمنا للخامه. بقدر اخلي الخامه الواحده تبقى مره كده ومره كده. ماشي كده؟ قلنا ثلاث طرق بنعملهم علشان نتعامل او نغير من الخواص الميكانيكيه بتاعت الماده. قلت اول طريقه ان انا احط خامه غريبه، صح كده؟ يعني عندي خامه منتظمه الاستراكشر بتاعها عادي جدا، اجي هنا بحط خامه كبيره اللي هي بنسميها السبائك الفلوينج. انا بعيد المحاضره، ما بعيدش المحاضره اللي فاتت كلها، انا بعيد النقط اللي لو فاتتك ما يفيدكش اللي انت فهمته من المحاضره. يعني المين توبكس دي لو انت فهمتها ما يضركش اللي انت ما فهمتوش، ولو انت ما فهمتهاش ما يفيدكش اللي انت فهمته. معايا؟ يبقى خلي النطاق اللي بيننا، العرف اللي بيننا، ان انا كل يوم اكتب لك مين توبكس واعيد عليها المحاضره اللي بعد منها عشان اتاكد ان هي وصلت لك بطريقه واضحه وهي دي اللي بيني وبينك في المحاضره. اهم حاجه كل محاضره بيدور حوالين المين توبكس عشان اوصل لها. اتفقنا يا رجاله؟ ممكن كمان؟ طيب يبقى انا بعمل ايه؟ بعمل سبائك، اجيب الحديد احط فيه كربون، اجيب النحاس احط فيه قصدير، الخبط الاستراكشر الداخلي بتاع الخامه
باوندز جديده بنسميها الوي، بنسميها كبائر، بنسميها كومبوزيت، مش كومبوزيت الوي. يبقى انا ايه؟ بغير في الاستراكشر عشان لما يحصل كسر يحصل بندنج ما يلاقيش كلير باك يمشي فيه فيبقى فيه صعوبه في تشكيل الخامه. هل ده انا محتاجه قبل ما اعمل تشكيل؟ لا، لانه هيصعب عليا عمليه التشكيل، هيخلي الخامه اصير او ترفض التشكيل. ماشي كده؟ وانس حطيت خامه غريبه، يعني عندي حديد خام حطيت له كربون بقى ستيل بقى صلب، معرفش ارجعه تاني. ماشي كده؟ اثناء التشكيل معرفش ارجعه تاني. ده البند الاولاني. البند الثاني ان انا اعمل هيت تريتمنت. قلت هرفع درجه الحراره فوق درجه حراره اعاده التغلق اللي سميناها ريكريستاليزيشن تمبريتشر، اللي هي تقريبا 75% من درجه حراره المتر بتاع كل خامه. ارفع اسخن، امسك المنتج اسخنه لغايه لما يوصل 75% من درجه الحراره او فوق درجه حراره الذوبان بتاعتها، وتشرب ميه او بردها بمعدلات سريعه، فيحصل ايه؟ يحصل تشوه داخلي للتركيب البلوري بتاع الخامه، وبالتالي هو ده اللي انا عايزه، يبقى في تشوه داخلي مفيش انتظام، فالخامه تبقى صعبه جدا في التشكيل بعد كده. العمليه دي اقدر اعملها بصوره مزدوجه. يعني لو عندي خامه ناشفه اقدر اعمل ايه؟ اسخنها فوق درجه حراره اعاده تبلور، مش كل الخامات طبعا، وبعدين اعمل ايه؟ اسيبها تبرد بالراحه خالص براحتها خالص، يقوم يحصل ايه؟ بدل ما كانت ناشفه قوي تبقى طريه شويه او ما اقدر اشكلها. وبعد ما اشكلها اعمل ايه؟ اسخنها تاني وابردها وتحصل ايه؟ تبقى ناشفه جدا للمستخدم ما تبصش منه وهو شغال. يعني لما بنيجي نعمل اسطمبات او نعمل مولدز اللي هي التشكيل، الاسطمبات اللي بنعمل فيها الفورجنج او بنعمل فيها الديب رولينج او بنعمل فيها البلاستيك، بجيبها الاول اشغلها وبعدين اعمل لها هيت تريتمنت، او واخدها مسخنها وتشرب ميه تقوم تبقى ناشفه. بعد كده المستخدم او هي لما يجي يحط عليها شغله ما بتتكلش بسرعه، ما تبصش بسرعه. فهمتوا؟ يعني دي ريفرسبل وركس بوث ويز. اسخن وبرد بالراحه الخامه تبقى طريه، اسخن وبرد بسرعه الخامه تبقى ناشفه. انت عايز ايه؟ اعمل كده. اتفقنا؟ الحاجه الثالثه كنا قلنا كولد فورمنج. اي عمليه كولد فورمنج بيحصل تشوه للانترنال ستراكشر في اتجاه الفورمنج، وبالتالي نبص كده نشوف حاجه. دي مستويات الانزلاق اللي كنت بكلمكم عليها، السليب رينز. انتوا خدتوا ماتيريال؟ الدكتور عادل شماسي هشرحها باستفاضه يعني. انا هعدي دي، يعني هعدي دي ماليش فيها من تحت، يعني بس ايه؟ دي مستويات بيشرح لك ازاي بيحصل انزلاق داخلي اثناء التشكيل. احط ايه ده؟ ايوه بنصور بالميكروسكوب بنشوف مستويات الانزلاق اللي حصلت جوه الخامه عشان نتخيل بيحصل لها ايه داخليا. انا عايز اجيب لكم الكولد فورمنج بيعمل ايه. ايوه كده شايفين ده؟ الرسمه دي اللي هي على الشمال دي، ده الخامه وهي في حالتها الطبيعيه قبل ما يحصل لها اي حاجه. الخامه اللي على اليمين دي بعد ما عملت رولينج فورجنج، يعني خبطتها، فالجنين الداخليه ابتدت تعمل ايه؟ تتوجد او تتشكل او يبقى لها دايركشن مماثل لشكل الفورس الخارجيه اللي جت عليها. وبالتالي لو دي كولد فورمنج هيحصل ايه؟ هتفضل ثابته على الشكل ده مدى الحياه. لو هي فوق، يعني فوق درجه حراره حتى تطور، هيبقى عندها طاقه داخليه تؤهلها من استعاده شكلها ده على الشمال ده مره ثانيه. ماشي كده؟ فاكرين الفيديو الصغير اللي انتوا جبتوا اللي هو بيوري الجنين
المعلومه دي؟ مش كده؟ الست زرع عمل ايه في السكان اللي جوه؟ اعتبرهم سكان، ضغطهم في اي اتجاه؟ في اتجاه التشكيل. وبالتالي قبل كان شكلها عشوائي، يعني ممكن تتجسد كده ممكن تتجسد كده، هنا ما بقتش عشوائي، بقت موجهه وهيبقى عندها مقاومه في اتجاه اكتر من الاتجاه الثاني. اقول لكم معلومه صغيره كده حلوه تساعدك في استدعاء الفكره دي. انتوا عارفين الجسم العربيه، الاكسدامات والرفرف والحاجات دي، كل زمان من 30 40 سنه كانت التخانه تبقى ملي و8 من 10 او 2 ملي، تخين قوي كده. الصاج العربيات البيجو 504 والمرسيدس والفيات والحاجات دي كانت تخينه قوي. علشان ايه؟ عشان تستحمل الخبطات والتحريك والكلام ده. دلوقتي بيعملوا ايه؟ تلاقي العربيات الفارق رفيعه جدا بس فيها تشكيل على ذلك وفيها اعصاب يوم يخليها تستحمل الاجهادات، مش زي زمان ولكن قريبه منها، ولكن بيسكنس قليل جدا. يعني بيشكلها على البال فورجنج، قصدي رولينج، او يعمل لها شيت ميتال ده، بحيث ان هي تسيبها ناشفه. صعب جدا بايديك تبنيها. مش قصدي بقى العربيات اللي بتبني بايد الاكسدام بلاستيك، انا بتكلم على الرفض. بيعملوا فيها الحاجات دي علشان تستحمل الاجهادات اكتر من الاول. يبقى قلنا الثلاث حاجات اللي ممكن. طب ازاي اسالك في الامتحان؟ انا اسالك اقول لك ايه في الامتحان؟ اقول لك اذكر لي طرق يمكن من خلالها تغيير من الخواص الداخليه او الميكانيكيه للخامه. ممكن اعمل ايه علشان اغير من الخواص الميكانيكيه للخامه؟ عندك ثلاث طرق، يا اما اعمل الوي، يا اما هيت تريتمنت، يا اما كولد فورمينج. بعد كده طيب اما اجي اسخن، لو جيت اسخن تفتكر ايه علاقه التسخين؟ شفتوا الكلام ده؟ انا هديكم الورق ده منه. لما اجي اللي انا ما شرحتوش ما تروحش ناحيته. يعني موضوع الكريستالز والكسر انا ما شرحتوش، لان انا عارف ان الدكتور عادل هيغطي الحته دي. انا خدت منها اللي انا عايزه، بس ده كان ريفرنس ليك لو عايز تقرا تعرف جت منين او توسع كانه مرجع، لكن اللي هو مش ملزم بينا في الامتحان ولا في السؤال ولا في الفهم. اتفضل. عايز اقول الكول فورمنج اقدر ارجعه تاني بس مش بالكول، بالهوت. سخنها وسيبها، تديها طاقه تستعيد شكلها الداخلي، تطلع كريستال اسمه ايه؟ ري كريستاليزيشن تمبرتشر. هتعمل جرين ثانيه على شكلها الطبيعي حسب الدي ان ايه بتاعها. دي ان ايه غلط، كلمه يعني هندسيه عشان الفيديو. بصوا هنا الرسمه دي هايله، بتقول لك ايه؟ لو انا عندي رف خامه بطبيعتها على طبيعتها وشكلتها بالرولينج مثلا، الخامات اتشوهت من جوه، اتشوهت. لو هي كولد هتفضل زي المرحله اللي بعد الرولر بالظبط. لو هي هوت هترجع تستعيد شكلها مره ثانيه بالحراره اللي انت فيها. يبقى انت لو عايز تخليها ناشفه وجامده بعد الرولينج وما تتشكلش بسهوله وتقاوم التشكيل، خليك هوت. لو انت عايز تخليها قابله للتشكيل مره ثانيه، لو انت هتعمل رولينج مره ثانيه او هتعمل عمليه صناعيه مره ثانيه، لا يبقى لازم ده يبقى هوت علشان تستعيد تشكيلها شكلها الطبيعي جوه، مقدرتها على التشكيل مره ثانيه بالحراره. انا عايز اجيب ودي جبنا صوره المسمار، قلنا ده الفرق بين التشكيل والتشغيل، صح كده؟ ان التشغيل بيغير، التشغيل اللي هو الماشيننج ما بيغيرش من الاستراكشر، لكن التشكيل بيغير. طيب لو انا زودت حراره تفتكر، انا عايز اجيب الكيرف بتاع اليل ستريس ده، خلي ده لو انا عندي الكيرف ده
ايه يلد؟ ده اللي يهمني في الميتال فورميل. يعني ايه يلد؟ يعني النقطه دي. يعني ايه النقطه دي؟ يعني اللي عندها المعدن يبتدي يتشكل في الميتال فورميل، مع الميتال فورميل مع الميتال فورميل يبتدي يحصل له ايه؟ يتشكل بلاستيك فورميشن. قبل كده الستريس قبل كده ما يهمنيش في حاجه، لو شلته هيرجع تاني. ما عملتش فورميشن. من اول نقطه دي يبتدي يحصل عندي يعني this is my point of interest, my point of concern. انا عايز اوصل للنقطه دي وبالتالي يبتدي التشكيل يحصل عندي، ماشي كده؟ وكميه الالونجيشن اللي بتحصل، كميه السترين اللي بتحصل، كميه التشكيل اللي بتحصل، هي دي اللي انا عايز اوصل لها. كل ما ماكسمايز الالونجيشن التشكيل، كل ما انا الميتال فورميل اكون مرتاح. كل ما بمينيمايز اليلد الستريس ريكوايرد ستريس اللي يوصلني لليلد، كل ما اكون انا مرتاح. يعني التو تارجتس اللي عندي ان انا اعمل ايه؟ اقلل التكلفه، اقلل الايفورت اللي بتتحط، اقلل الباور اللي بتتحط، وبالتالي اقلل اليلد، وازود اماكسمايز التشكيل، كميه تشكيل بدق عليها بتشكل بسرعه، تاخد كميه تشكيل كبيره، فانا عايز ازود ايه؟ الالونجيشن. الشد ده اختبار شد، ماشي كده؟ الحراره تعمل ايه بقى؟ لو انا بزود حراره، ايه اللي هيحصل لو بزود حراره؟ تخيل معايا ان دي كيرف بتاع خامات، شايفين الفوق ده على اليمين؟ ده بتاع تمبرتشر، بزود تمبرتشر مع خامات مختلفه. اليلد يحصل له ايه؟ لاي خامه؟ مع تمبرتشر، يعني ده يلد وده تمبرتشر. ايه اللي هيحصل؟ كل ما بسخن، مش انت متوقع كده؟ كل ما بسخن الخامه بتشكل بفرصه اقل، هتيلد اقل. يبقى الخامه بتديني، انا بدي طاقه للمعدن، بيحصل ايه؟ اليلد بوينت بتاعته هتتحرك لتحت. كل المعادن او كل المعادن بنسبه مختلفه حسب طبعا الطبيعي، لكن كلها بتنزل. يبقى as a concept temperature, rising temperature affecting yield in the way metal form make likes. صح كده؟ يبقى I get benefit out of temperature, rising temperature, heating the metal to minimize the yield point. أو all points لكل الميتالز. ماشي كده؟ طب الالونجيشن يحصل فيها ايه؟ أو معدلات التشكيل يحصل فيها ايه؟ هي كمان بتزيد. يبقى الكيرف ده هرسمه بالعكس. لو أنا عندي خامات مختلفة مع التمبرتشر، الالونجيشن يحصل لها ايه؟ تزيد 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 تزيد. يبقى لما اجي اقول لك ارسم لي كيرفين، انا مش هدي لك، انا كنت عايز ابعت لكم جداول وكيرفات محدده لمعادن محدده، بس هضطر انت تحفظ. انا مش عايزك تحفظ، انا عايزك تفهم الكونسبت. فترسم لي اي كيرفات مدلولها، اسالك ازاي في الامتحان؟ اقول لك ايه علاقه التمبرتشر بالالونجيشن وباليلد؟ او اسالك بطريقه حديثه شويه، اقول لك ايه؟ قول صح ولا غلط. كل ما بزود التمبرتشر الالونجيشن بتاعت اي معدن تزيد. صح؟ صح ولا غلط؟ يعني تتناسب فرديا ولا لا؟ صح. طيب هسألك سؤال بطريقه ثانيه، اقول لك كل ما بزود التمبرتشر للمعدن اليلد بوينت بتزيد. اختار حاجه من الاتي. اليلد بوينت لما بزود التمبرتشر A تزيد، B تقل، C ما يحصلهاش حاجه. يبقى دي طرق مختلفه. ده سؤال تقليدي للاسف بيجي في الامتحان. هتلاقي ايدي شويه يقول لك ارسم لي كيرفات، اي كيرفات. ارسم كيرفات، اي كيرفات. كيرف انا مش عايز اعرف الخامه دي نوعها ايه ولا اسمها ايه ولا معدلاتها ايه، ما يهمنيش. انا يهمني اعرف انك فهمت ان هي كلها بتقل مع التمبرتشر الهيت، وكلها بتزيد الالونجيشن او الديفورميشن ريت بيزيد مع التمبرتشر. صحيح؟ تمام. يبقى لي اقول لك عايز افرق بين التشكيل على السخن والتشكيل على البارد. قبل ما اقول لك التشكيل على السخن والتشكيل على البارد، هوريك فيديو صغير عشان انت كمان تتخيل معايا يعني ايه تشكيل على البارد، يعني ايه تشكيل على السخن. دكتور هو دلوقتي بالنسبه للجداول والمطلوبات اللي حضرتك بتعملها دي بتبقى صعبه قوي ان انا احفظها. ممكن تقول من بعد. طيب نحط
وقتنا ضيق وهيعطل الباقي. من فضلك كريم بعد المحاضره هقول لك كمان. اي حد يسال اي حاجه مش كده؟ وانا هحدد ده ينفع المجموع بجاوب. انا بقى انت بجاوب وانت ما بجاوبش. لو حاسس ان العطله اللي هتيجي مش عطله، الوقت اللي هاخده في الاجابه هيفيد اكتر من الناس هجاوب عليها. لكن لو حاسس ان هي شخصي سيبها انا ليا، يعني تسال زي ما انت عايز. لو حاسس ان هي شخصي هقول لك انا بعد المحاضره قدام عشان ما نعطلش الباقي. في صعوبه شديده لو سقطوا مننا، يعني هم سقطوا دلوقتي التركيز بتاعهم وقع، عشان تقومهم تاني باخد انا مجهود. عارف انا باخد مجهود كبير عشان اصحيهم تاني واقول لهم نقطه. الصدفه في فيديو فالفيديو ممكن يصحيهم يعني او يناموا. هنشوف دلوقتي. بصوا كده، ده هوت فورجينج مثلا. ده بيعمل كرانك بتاع العمود، بتاع الكرانك اللي هو بين الحرف، عمود كرانك. اسطمبة هقول لك بيحط ايه وبيعمل ايه، بس مش هو ده هدفي. هدفي اوريك يعني ايه عمليه تشكيل سخن. نشوف تشكيل بارد. ده كون فورجينج. يعني شفنا الهوت قريب هوت تاني، بس ده كون بقى. مش عارف كون تاني هوت برضه، بس ده هامر بقى. هامر هوت بقى. اما تيجي وقتها هيناموا تاني. انا عايز اقول لكم حاجه ولا كلمه سمعتها يعني. الفيديو ده، الفيديوهات دي حلوه قوي بقى. انا اديتها لكم، هبديها لكم اتفرجوا عليها كلها، فيها دريلنج وفورجينج. ده بالهوت فورمينج. ده بريس والفتة كاميرا. هنرجع لها برضه. طبعا مش لابس كويس، لازم يلبس نظاره سيفتي شغاله بطريقه ثانيه ببرنامج ثاني صوت الحسن. قول كلام كويس بقى. الجودة مش هتعلى.
ولا مكبس؟ خليني اقول لك الكونسبت كده. الهامر بيشتغل بالكاينتيك انرجي. الهامر بيشتغل بالبوتنشال انرجي، يعني بيرفع هيد، بيرفع راس، بيرفع تقل ويسيبه ينزل زي الهامر. البريس بينزل بالراحه كده، كنترول، يا اما نوماتيك يا اما زيت يا اما هواء، يعني بينزل ايه؟ بالراحه كده، كنترول. الثاني بينزل عشوائي. فده يبقى هامر ولا بريس؟ لا هامر، صح كده؟ هاي فيلوسيتي امباكت بقول كده. ده بريس. بيقول ايه؟ احنا كان زمان بنستعملها من 800 سنه قبل الميلاد، لكن دلوقتي احنا بنستعملها عشان حاجات زي بيقول قال ايه؟ reduce thickness او reduce cross section و improve the internal microstructure of the material. يعني ايه؟ زي ما احنا اتفقنا ان الفورمينج عموما بيعمل ايه؟ بيغير من الانترنال ستراكشر اوف ذا ماتيريال. فبيحصل ايه؟ امبروف من وجهه نظره ان يخليها تستحمل اكتر بعد كده. يعني عارفين مثلا الجنط بتاع العربيه؟ الجنط ده بتعمل فورمينج، مع ان سهل قوي اعمله خلاص على السي ان سي، لكن بتعمل فورمينج. ليه بتعمل فورمينج؟ عشان بعد كده يستحمل الصدمات بتاعت المطبات ومش عارف ايه، ما يتشكلش بسهوله بعد كده. هو بيقول لك انا بستعمل ده علشان بعمل ايه؟ يعني لو قلنا الفرق بين عمليات تشكيل از جنرال والتشغيل از جنرال، ان الفورمينج بيعمل ايه؟ بيحسن، اقدر بيه احسن، اغير، اتحكم في المواصفات الداخليه بتاعت الكلمه. ده مش موجود في التشغيل، صح كده؟ نرجع تاني للسته برنسبل. هو انا لو انا عايز لايف تايم اكبر يبقى انا هستبعد ايه؟ التشغيل واروح للايه؟ التشكيل. فاكرين البرنسبل اللي قلنا عليها دي؟ هسمعكم تاني. بيقول بنحسن من الخواص الميكانيكيه الداخليه مع provide directional grain flow. يعني ايه بقى؟ يعني الدايركشنال جرين فلو، يعني مثلا في المسمار لما انا خليت المسمار الحاجه اللي فوق دي بيبقى فيها تجمع كبير من الكريستالز، دايركشنال جرين فلو بقى متكربس هنا، بقى في كثافه عاليه. استفدت بس ان دايما الكسر يحصل فين؟ يحصل في السنان. يبقى انا وجهت دايركشنال جرين فلو، وجهتها النقطه اللي فيها الضعف، وبالتالي حليت المنتج كله من الكسر. يعني مش بس بحسن الجرين جوه، ده انا كمان بوظفه وبوجهه حسب التشكيل اللي انا عملته، عشان يبقى تقيل في حته وضعيف في حته، اعرف كمان اوجهه. ده مش موجود في التشكيل. الحته دي صعبه شويه، لو ما فهمتهاش هبقى عاجبني. عايز سنه ثالثه. اللي هي ايه؟ دايركشنال جرين فلو. هوريك فيديوهات تبين الدايركشنال جرين فلو، يعني ازاي الحته دي بس ابتدت ايه؟ هشرحها مره كمان. فهمتها؟ اتفقنا؟ ما فهمتهاش نلغيها. لو ما فهمناهاش نلغيها. مش هستفيد حاجه انتوا ما فهمتوهاش وانا اقعد اسالكم فيها. خلاص ما فهمتوهاش. هي بتاع سنه ثالثه. ليه ايه؟ شنطه العربيه. شنطه العربيه في حته رفيعه كده، مكان ما الكاوتش بيمسك، صح؟ في حته تخينه مكان العجله. وانا بعمل بورشي، تفتكر الحته الرفيعه دي هتبرد الاول، صح؟ لو انا لسه بدق عليها او لسه بشكلها هيحصل ايه؟ يبقى الحته الرفيعه التشكيل فيها هيبقى على البارد، والحته التخينه التشكيل فيها هيبقى على الساخن. دي بردت قبل دي. يعني انا لو انا على الكريتيكال ايج بتاع الجرين ديستريشن تمبرتشر، يعني يا دوبك 750 درجه وانا مظبط 750 وانا بشكل الحته الرفيعه هتبرد، وانا بشكلها هتبقى تشكيلها على البارد، وبالتالي الحته اللي هي التخينه اللي هي عند العجله هتبقى تركيبها الداخلي زي ما هو، والحته الرفيعه تشكيلها بقى على البارد وتبقى اقوى، يبقى الحته الرفيعه تستحمل اكتر. يبقى انا كده عملت ايه؟ وجهت التشكيل الحته اللي انا عايزها، وكمان في الاتجاه اللي انا عايزه. يعني لما عملت رولينج والجنيه بقت عامله كده، هنا هتستحمل اكتر بعد كده، وممكن هنا تستحمل اقل. يبقى ده في اتجاه وجهت القوه
ماشي. نسمع تاني يقول ايه الراجل طيب ده؟ قال حته حلوه كمان دلوقتي. قال اليمينيت الجابس والبروستيز، الفقاعات اللي موجوده داخليه اللي جايه من السباكه. يعني وارد اثناء الصب، اثناء السباكه، اثناء تصنيع المعدن اصلا يبقى عندك ايه؟ كراكس داخليه، يبقى عندك بروستي، يبقى عندك شوائب، يبقى عندك فالهوت فورجن او الهوت بيعمل ايه؟ كربسها ببعضها، بيعجنها ببعضها، بيلحمها ببعضها، بيحل مشاكل. نقول ايه؟ نتكلم على انا عايز سؤال تاني معلش. باين عندكم؟ شايفين شكل الجرين عامل ازاي؟ باينه ولا مش باينه؟ هنا الجرين ما بقاش عشوائي، ما بقاش الشكل مع التشكيل. انا متخيل كده تستحمل فين وما تستحملش فين. يعني كان عندي عصايات عصيان متفرقين في الارض اللي هو شكل الخانه قبل التشكيل، وبعدين بدات رصتهم العصيان دي رصتهم في اتجاه، فيتحملوا في اتجاه دول وما يتحملوش في الاتجاه ده. يعني رصتهم رصه معينه. الرسمه دي ممتازه. ايه اللي وقع بره ده؟ سيرت ايه؟ لا اللي وقع بره صدى. الصدى الايرون بيبقى ناشف ريتم ما يتشكلش، هينفصل. يعني المعدن من جوه هيتشكل عشان طيب وطري وصب، لكن الصدى ريتم فانفصل. كل دي كميه صدى؟ يعني انا فكرت كميه خامه كبيره كده ما تسخنت. كل ما سخنت بتعمل ايه؟ بتزود، ومع الهواء والرطوبه بتزود ايه؟ الشراهه ان هي يصد. مش انتوا عارفين ان كل ما الرطوبه تزيد كل ما الخامه تصدي، كل ما الحراره تزيد الخامه تصدي، مش عارفين كده؟ فيبقى انا بسخن قوي يبقى. طب انت متخيل السطح هيبقى عامل ازاي بعد السطح؟ بعد ما السطح هيبقى السطح عامل ازاي؟ مش حلو قوي. طب المقاسات هنا مظبوطه؟ لا مش مظبوطه. اسمه اوبن داي فورجينج، اللي هو اثنين بتلخبط بيهم كده. اسمه اوبن امال كلوز اللي هو ايه؟ كان جوه اسطمبه، اللي هو بياخد بيها جوه اسطمبه الفيديو الاولاني. هنجيبهم تاني. هو بيقول لك الاوبن داي فورجينج بيعمل حاجات بسيطه زي كده. شفت شكل المنتج عامل ازاي بعد ما سبته مع التشكيل؟ شفت شكل المنتج عامل ازاي؟ يعني معقول كده ومعقول كده، والسطح بتاعه مش مظبوط وشكله مقاسه مش مظبوط بعد ما انكمش. مش مهم المعلومات. انت متخيل الماده اللي بكبس بيها او بمسك بيها بتستحمل حرارات عاليه ومش كده؟ يعني مكلفه. ده كلوز داي فورجينج بقى، كلوز. It is performed
مره عشان اقطع؟ واخد بالك؟ مش دايما تاني. ليه بقى؟ ليه بخبط كذا مره مش مره واحده؟ الخانه ليها هنعرف حاجه اسمها فورجنج ابيليتي، المقدره على تشكيل الفورجنج، عندها طاقه داخليه. ما اقدرش اديها كلها كده مره واحده، ما اقدرش اضغطها كلها مره واحده، مش دايما. بخاف يحصل كراكس، اعدي الفورج ابيليتي بتاعتها مقدرتها على التشكيل، وبالتالي بخبط مره وتاخد مره ثانيه لان سخنه، مستعد تركبها مره ثانيه واخبط مره، يبقى اخد على مراحل متكرره. شايفين الفلاشز دي احنا هنجيلها لما نتكلم على اسطمبات الفورجنج، بس خلي بالكم منها. الفلاشز دي مش جزء من المنتج، دي معموله مقصوده عشان يضمن ان هو بيشكل ان المعدن شكل الفراغ بتاع الاسطمبه، ملأ الاسطمبه وخرج كمان سيل او خرج من الاسطمبه، عشان يضمن ان كميه المعدن ملت الفراغ او شكل بديها بزياده، عشان لما يضغط ما تقفلوش على في النص كده، لا يبقى في خانه عماله تخش في الفراغات لدرجه ان هي خرجت من الفلاشز وبعدين بيقطعها. لو انتم لاحظتوا في الفيديو كان بيعمل مرحله كده يروح قاطع فيها، هي دي الفلاشز. يعني الفلاشز اجي اسالك سؤال ذكي جدا في الامتحان ومش ملتوي، اقول لك الفلاشز دي عيب ولا يعني الفلاشز ده بري ديزاين، يعني انا صممتها، انا مصممها في نظام، انا مصممها معموله قصد، يعني قصد، ولا ده عيب بيطلع في الفورجنج، ولا دي جايه من الحراره، ولا لا هي بري ديزاين. انا مصمم الاسطمبه، انا متعمد ان يخرج منها فلاشز، يعني ماهيش عيب، هو طبعا عيب لازم اقطعه، بس هي مش عيب طلع غصب عني ومحتاج اشيله ومحتاج اعالجه، لا لا لا. واخدين بالكم يا رجاله؟ مش مهندسين؟ بنات؟ بيقول لك حته اسمها لاند، طبعا مالناش دعوه، اللاند دي اللي بقطع عندها بقى، انا ايه هيبقى في كتر او اجيب مقص يروح ايه قاطع رفيعه كده عشان يبقى سهل ان انا ايه افصلها، افصل الفلاشز عن المنتج. اللي وقع ده الفلاشز. تمام كده؟ نرجع بقى للغرض الرئيسي بتاعنا اللي هو ايه؟ ما هي الفروقات اللي بننهي بيها المحاضره الاولانيه؟ ايه الفرق بين الكولد فورجنج او الفورمنج والهوت فورمنج عموما، مش بس فورجنج؟ تفتكر ايه؟ انا هخليك تفتكرها واحده واحده، ما تبصش على حاجه. السطح الخارجي الكولد احسن ولا الهوت؟ الكولد احسن. يبقى انا لو عندي في المبدا عايز سطح ناعم، انتوا عارفين الفويل بتاع اللي بنحط فيه الاكل، فويل الالومنيوم ده، عندي فيديو هايل بس طويل ازاي بنصنعه. بيجي في الاخر ايه؟ يشتغل فيه كولد، لما بيشتغل هوت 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 وبعدين يعملوا كولد علشان يعمل ايه؟ يظبط السكنس ويبقى سطح ما فيهوش صدى ولا اي حاجه. فبقى الكولد بيطلع سطح احسن، دقه اعلى، معدلات تشكيل اقل. في الهوت العكس، سطح سيء من الصدى، دقه اقل من الحراره اللي بتزيد ومش عارف ايه ومش عارف اظبط الدنيا، ومعدلات تشكيل اعلى. صح كده؟ ايه تاني؟ التدخل في الانترنال مايكرو ستراكشر، مين بيغير؟ الكور يديني دايركشن جرين فلو، يديني قوه اكتر. الهوت ما بيأثرش، فانت لو مش عايز تأثر، يعني عندك عمليات ثانيه عايز تشغلها بعد كده، اروح لايه؟ للهوت. لو انا عايز اأثر واخلي المنتج يبقى قوي بعد التشكيل، اروح لايه؟ للكور. صح كده؟ ايه تاني؟ مين اللي يلحم الشروخ الداخليه والعيوب اللي جايه من السباكه؟ الهوت ولا
الكولد؟ الهوت. مين تفتكر تكلفته اكتر في التصنيع، الهوت ولا الكولد؟ بقى ما ينفعش جنرال كده اقول الهوت اكتر. الهوت من وجهه نظري انا عشان انا في سنه اولى اكتر. ليه؟ بسخن في حراره، في حراره صح؟ بسخن ففي حراره كبيره، وبعدين الادوات اللي بشتغل بيها اغلى عشان معموله بالكربايه عشان تستحمل الحراره، صح ولا ايه؟ وبعدين البريكوشنز او ظروف الامان اكتر عشان ما حدش يتحرق وما حدش مش عارف ايه. لكن في الاخر الهوت زي ما شفتوا كده جاب برميل كبير وضغطه في جو الارض. في الكولد مش ممكن اعمل كده، هعملها على 70 عمليه، هفضل اخبط وبعدين اسخن وبعدين اخبط وبعدين اسخن. فيبقى كيس باي كيس اقول انهي اغلى، كيس باي كيس، امسك كيس كده ستادي او يعني حاله وادرسها دي اغلى ولا دي. طيب ايه تاني؟ لو قلت ماتيريال هاندلنج اقول ماتيريال هاندلنج في الهوت طبعا صعب جدا، لان الخامه جوه البتاع والمنتج صعب جدا، لكن في الكولد طبعا سهل. كفايه كده. في حاجات كتير تقروها، انا مش في الامتحان يعني اقول انا مثلا انا كاتب 10 او 12 حاجه، انت كفايه تعرف 6 7 حاجات وخلاص، يعني لما ايه يدخلوا دماغك اللي انت مقتنع بيهم، اللي انت فاهمهم، تعرف تعبر عنهم، حاسسهم. اوكي. طيب نبتدي ايه؟ ناخد 10 دقايق. السؤال الثاني اذاكر ازاي؟ هو ده سؤال محوري لولبي، لان هو كل واحد فينا ليه طريقه في المذاكره، يعني انت عارف كويس ان انت كل واحد فينا واحد يزيد، واحد بيقرا في التفاصيل، واحد مش كده؟ فيما يخص الماده دي او الجزئيه دي من الماده اللي انا بدرسها، انت ما يلزمكش اكتر من السلايدز اللي انا بديها لك. يعني السلايدز دي اللي هي مش عارف كام صفحه، 90 الجزء بتاعنا 90 ده شامل الجزء بتاع دكتور رمضان، بس هو انا هستبعد، يعني انا في اخر السنه هدي لك مثلا 30 صفحه او حاجه هي الجزء اللي احنا منه اللي انا شرحناه. يعني انا فين مدير الدفعه؟ كل شويه يسن يقول لي ايه؟ ابعت لي بقى المحاضرات، الطلبه مش عارف ايه اللي حصل لهم، عايزين يذاكروا دلوقتي، خلاص بيذاكروا اهو الحاجه دي هم بيذاكروا. يعني هو انا بناء على اللي انا شرحته برجع في البيت اظبط المحاضره، ايه اللي انا ما قلتوش بستبعده، ايه اللي انا ركزت عليه في المحاضره، فبعيد تاني اللي انا كتبته. فكل دفعه ليها ظروفها، يعني كل دفعه. فانا نرجع تاني للسؤال، اذاكر ازاي؟ هتذاكر حاجتين، المحاضرات اللي انا بديها لك اللي هديها لك اخر السنه، ده ريفرنس هتقرا كتاب، المحاضرات اللي هديها لك اخر السنه دي الملزمه بالامتحان، زائد النوتس اللي انت كتبتها. يعني اجمع بين الاثنين دول، اقرا النوتس بتاعتك. يعني انت المحاضره مثلا كل اللي انت كتبته انت اول مره هتلاقي صفحه او صفحتين، كل محاضره صفحه. بتطلع الصفحه دي النقط دي من الورق ده، تفهموا في ناس ما رسمتهاش، في ناس معانا ما رسمتهاش، انت ما رسمتهاش، بتستدعيها من الورق. طب افرض كل ما هتكتب في عندك النوتس دي كل ما هيبقى عندك فرصه اكبر للمذاكره. لكن احنا مش محتاجين اكتر من الورق اللي انا بديه لك، هو ده حتى اكتر بزياده. انا هحلله اخر السنه نستبعد منه مع بعض حاجات علشان يبقى يرفع درجه المذاكره. ماشي كده؟ مش محتاج تحفظ حاجه. يعني كل حاجه فيها حفظ. الماده دي يعني مفيش ولا مساله. مش هحط قوانين. احنا لسه في اولى، نطلع بس نشوف الدنيا ماشيه ازاي ونفهم البروسيسز. الهدف من الماده دي انك تفهم يعني ايه فورجنج، امتى استدعيه، امتى اشغله، ايه المنتجات اللي بتطلع منه، احس بيه يعني. طيب نبدا بالفورجنج. زي ما قلت لك انا عندي في الفورجنج شويه حاجات عايزك تفهمها، لو فهمتها ما يضرنيش ان انت ما فهمتوش، ولو ما فهمتهاش مش هيفيدك الركب اللي انا بديه حوالين الموضوع. اول حاجه يعني ايه فورجنج؟ فورجنج هي عمليه تشكيل المعدن بالضغط. يعني I deform workpiece by compression. Most probably forging process is a hot process.
يعني انت عارف ان الفورجنج ضغط ودق وبتاع، مش متوقع ان انا المعدن يبقى ناشف وبارد واخد منه معدلات تشكيل كبيره بالفورجنج وهو بارد. ففي الغالب كلها معظمها تشكيل على الساخن. في حاجه اسمها فورجا بيلت. تعريف دايما بساله في الامتحان، ما هي الفورجا بيلت؟ فورج ابيلتي. في حاجه اسمها ماشين ابيلتي. عارفين ماشين ابيلتي؟ الدكتور ايمن قال لكم عليها؟ هي مقدره الخامه على التشغيل، ان انا اقطعها. في خامه ناشفه ما تتشكلش، في خامه ناشفه ما تتشكلش من الفورجنج. يعني هي المقدره اللي الخامه تطيع فيها عمليه الفورجنج، اقدر اشكلها بالفورجنج. باين الانجليزي اللي بيعرف انجليزي فورج ابيلتي، صح؟ طيب ايه بقى دي؟ لو انا جبت خامه، هم عندهم في الستاندرد خامه تخانتها بوصه وارتفاعها 4 بوصه، حاجه عامله كده يعني. واضغط عليها من فوق بهامر او بريس، اشوف مقدار الديفورميشن قد ايه في المية هتتشكل قبل ما يحصل لها كراك. فورجابيلتي على البارد، فورجابيلتي على الساخن، ابتدي اسخن وهي تقدر، وابتدي ابتدي ايه؟ شكلت 70%، 40%، 80%، 70%، وادي رقم. الرقم ده دلاله على امكانيه تشكيل الخامه دي بالفورجنج. كل ما الرقم ده يزيد، كل ما الابيلتي بتاعت الخامه دي يزيد، كل ما يحفزني ان انا استعمل فورجنج في الخامه دي. يبقى دي طبيعه كل خامه منفصله، كل خامه ليها كرايتيريا، ليها مواصفه، ليها طاقه لعمليات مختلفه. فيبقى الفورجابيلتي هي مقدره الخامه على تحمل اجهادات الفورجنج. طيب الرسمه دي بتوضح ان انا طبعا وانا بشكل الجرين بتشكل كده، سواء كان على السخن او على البارد. لو على السخن حاسبها تبرد براحتها، الجرين هتستعيد شكلها وهتفقد الشكل ده، صح كده؟ لو على البارد هتحصل ايه؟ هتفضل بالشكل ده. ايه هو الفرق بين الهامر والبريسز؟ ايه الفرق بين الهامر والبريسز؟ انتوا بتاخدوا سيكشنز ولا لا؟ السيكشنز هيقول لكم الفرق بين الهامر والبريسز. انا يعنيني الفرق بين الهامر والبريسز كام حاجه كده، يعني جايد لاينز. يعني شفنا الهامر اللي هو بيكبر كده، صح؟ ده بيديني طاقه، بس هو مش بيتحكم فيه لا في السرعه ولا في البوزيشن، صح ولا لا؟ موست بروبلي اشتغل فيه لما يكون فيه اوبن دايفورجنج، يعني حاجات بسيطه مش مهتم بالدقه ومش مهتم والرخيص. لكن البريس ممكن اوصل لتونج عاليه جدا، 2000 طن و4000 طن و5000 طن، اللي بيتحرك بضغط زيت او بضغط، فيبقى واقدر اتحكم في السرعه واتحكم في البوزيشن، صح كده؟ عشان الكلوز دايفورجنج والشغلات الدقيقه والحاجات دي، بس في الغالب هيبقى غالي ومكلف. السكشن هشرح لكم اكتر. ده شكل التشكيل العينات قلنا بعد الفورجنج بارد او ساخن. ده اسمه اوبن دايفورجنج. لو قلنا قلنا كلاسيفيكيشن، في حاجه اسمها اوبن دايفورجنج وحاجه اسمها كلوز دايفورجنج. اديك ترمينولوجيز مصطلحات كده واقول لك ايه اشرحها. define the following: open divorging.
الاوبن دايفورجن اسهل حاجه ارسمها. احنا اتفقنا ان انا ايه، شفنا واحد لما قلت له ارسم اوبن دايفورجن رسم اي كلام وعمل اي حاجه وخد 9 من 10. التاني راح عامل ايه؟ راح راسم رسمه كده مثلا وحط الشغله ورسم ده كده وكتب ده واحد وبعدين راح راسم دي كده كتب دي 2 وعمل ده مثلا ابر شو او حاجه بس المسمى دي شغله وبعدين كتب لي ايه؟ يتم ضغط الشغله من بوزيشن 1 لبوزيشن 2، يتم ضغط الشغله بالمكبس او بالهامر علشان اقلل القطر بتاعها واكبر القطر بتاعها واقلل اللينس بتاعها. اي حاجه تعريف هنا كان رسمه بسيطه واضحه يبقى ياخد الفول مارك. يعني لما اقول لك ديفاين ذا فولوينج هبقى عايز ديفينيشن وعايز رسمه بسيطه توضح البروسيس. زي ما انت شايف هنا الترس ده اتعمل فورجن كلوز دايفورجن. ايه اللي حصل؟ الالوان دي معناها درجه حراره، يعني الاحمر الفاتح درجه حراره عاليه، الاحمر الغامق درجه حراره منخفضه، الازرق تقريبا برد خرج بره الريكريشن تمبرتشر. فيبقى الحدود بتاعته الخارجيه زي ما كنت بقول لك اللي هي الاطراف بتاعته هتبرد في الغالب بسرعه عشان المعدلات كانت حوالين انها اكتر ما فيهاش تحميل خامه اكتر، وبالتالي هتبرد بسرعه، وبالتالي دي هتبقى لو انا اتجيت عليها دقه في الظروف دي هتبقى ايه؟ اللي بره دي هتبقى كولد فورجن واللي جوه هتبقى لسه هوت فورجن، وبالتالي انا متخيل ان اللي بره دي هتبقى اقوى كتير من اللي جوه. دي المعدلات اللي قلتوا عليها اللي هي امتى كولد فورجنج، امتى وورم فورجنج، امتى هوت فورجنج. بعد ال 75% من تي ميلتن هتبقى توتالي هوت فورجنج. مش عايز تحفظ الارقام دي من 35% وبعدين يقول لي ايه؟ اصل انا ما بحبش احفظ، ما تحفظش. انا بقول لك ما تحفظش. مش حاجه اسالك هي الريكريشن كام في المية؟ مش هسالك. ده كله ومش هسألك على القانون ده او عشان ما تزعلش. ماشي؟ اوبن دايفورجن كلوز دايفورجن بقى دي يعمل ايه؟ احط في اسطمبه وابتدي اشكل ده اسمه عمود كرانك اللي هو بيمسك عارفين العربيه موتور العربيه بيبقى فيه بيستم اللي هو بيطلع وينزل اللي هو بيعمل هو ده ها؟ بريل بيسموه عمود العربيه. ده كلوز دايفورجن. بحط اسطمبه وابتدي اشكل او محصل على منتج. شايفين الفلاشز اللي هي طلعت دي اللي هي سماها هو جفر، ها سماها جفر، لكن هي هنقول عليها فلاشز. دي خرجت والمنتج اللي في النص هو ده اللي انا عايزه. الناحية الثانية اسمها فلاش. ها؟ الناحية الثانية اسمها فلاش. الناحية الثانية اسمها بلاتر وبيطلع ماشي. ايه الناحيه الثانيه دي؟ هو بيسمي المساحة الفاضية بلاتر على الشمال، بيسمي اللي طالع فلاش. انا مش شايف كده، مش ببص هنا احسن. تمام ماشي صح كده. الجتر اللي هو في الاسطمبه والفلاشز اللي هي في المنتج. طيب دي شكل اسطمبه فعلا، شكل اسطمبه حقيقيه تطلع المنتجات دي. يعني هو الاول بيحط المنتج بشكل واحد، بيحطه في الاسطمبه يطلع 2، دي خطوه وبعدين 3 وبعدين 4. شايفين الفلاشز اللي بره دي في الخطوه 5 و6. في الخطوه 5 بيعمل فيها ايه؟ بيروح قاطعها. 6 دي المفروض اللي هي مش مترقمه 6 اخر واحده، المفروض ان هو
بيوري لك واخد كروس سكشن وبيوري لك شكل جرين فلو داخليا، بس هي مش باينه. انا هحاول اكبرها شويه. الهدف منها ان هو يوري لك شكل الجرين فلو، يعني هي انا بدخل الشغل رقم واحد بحصل النمره 2 مش باين حاجه صح؟ كده مش باين طبعا. عايز اكبرها تاني وانا مبسط بقى. باين حاجه؟ عايز يبين لك شكل الجرين فلو. هو طبعا من النصيحه بمكان لو ده هيبقى فاينل برودكت بيقدر يشكل فيها ويديها خطوتين في الاخر بعد ما بردت عشان يحتفظ بشكل، يعني هو ما بياخدش منها تشكيل. اخر خطوتين دول ما بياخدش منهم تشكيل، هو كل حكايه انه بيخبطها على البارد علشان يغير تشكيل الجرين الداخليه ويحتفظ بيها بالشكل الجميل ده تستحمل اكتر بعد كده. بتيجي في الامتحان كده عشان ايه؟ الناس الحلوه اللي بتذاكر كويس حته لطيفه يعني. الاسطمبه دي المنتج ده يعني حته كده ازاي اصمم الاسطمبه؟ شويه برنسبلز بصمم بيهم الاسطمبه. يعني هل انا محتاج درافت احكي في الاسطمبه؟ يعني المنتج اللي هو شكله عامل كده هيخرج ادي الاسطمبه اهي. المنتج الاحمر والاسطمبه الاسود مش كده؟ هل انا محتاج درافت انجل؟ شوف فاكرين الراجل لما كان المنتج بينزل منه في الاسطمبه؟ اللي شكل الفيديو تاني؟ كان بينزل منه في الاسطمبه، كان بيرش حاجه، هو بيرش لوبريكانت. لوبريكانت يعني ايه؟ يعني مزيت. يعني ايه مزيت؟ حاجه تخليه ما يلزقش. ممكن يبقى رمل، كان ساعات بيرش رمل. ليه رمل؟ الرمل عند درجات حراره مرتفعه هيبقى ايه؟ هيسيح، يبقى لوبريكانت زي الازاز كده. وهو بيرش حاجه لما عند درجه حراره اللي هي 1000 و1200 والحاجات دي طبيعتها تبقى لوبريكانت مزيت عشان يخلي زي التفاح كده ما بيلزقش في الطعام. عايز حاجه ما تلزقش، تحط زيت عشان اللحمه ما تلزقش كده. فيبقى بيعمل ايه؟ بيروح حاطط حاجه. طب ايه ساعتها ازاي كمان؟ اعمل درافت انجل. لازم المنتج المفتاح البلدي معمول فورجي. حد يقول لي ايه المنتجات اللي بتطلع فورجي؟ واحنا ليه محتاجين فورجي؟ كل التولز بتعمل فورجي. يعني المفك والزراديه والكماشه والمش عارف ايه والبنسه كل ده فورجي عشان يستحمل. والمفتاح البلدي والمفتاح الانجليزي والمفتاح الفرنساوي والرنش ومش عارف ايه والعلم كيه وكل ده. طيب لو مسكت المفتاح البلدي هتلاقيه من اطرافه عامل كده، من جسم عامل كده. ده يعني هو لو عامل كده انا هعمل كروس سكشن هنا. يعني ده ايه؟ هبص الاقيه في رايش هنا، لا ممنعه، في رايش هنا ممنعه، هو شكله عامل كده. في درافت انجل، لازم هنا يكون في درافت انجل، لازم هنا يكون في درافت انجل. هي مشكلها كده، هي مشكلها كده. يعني ايه درافت انجل؟ حاجه تسهل المنتج يخرج. لانه بيتكبس بيتحشر في الاسطمبه صعب يخرج. فعايز اعمل درافت انجل زاويه 2 زاويه سلبيه عشان ايه؟ اسهل الخروج. ده بيتاخد معايا في الاعتبار وانا بحسب الاسطمبه. في حاجه ثانيه لازم اخدها في الاعتبار، فين البارتنج لاين؟ يعني البارتنج لاين بتاع الاسطمبات. يعني طب السؤال ده يجي ازاي في الامتحان؟ اقول لك ايه هي البريكوشنز، ايه هي الاعتبارات اللي هتاخدها معايا وانا بصمم الاسطمبه؟ اخلي بالي من ايه وانا بصمم الاسطمبه؟ ايه الحاجات المهمه اللي انا اخدها في الاسطمبه؟ جايد لاينز. اول حاجه يبقى في درافت انجل عشان المنتج يخرج. ثاني حاجه البارتنج لاين مكانه فين؟ البارتنج لاين يعني نصين الاسطمبه يبقى مكانهم فين؟ يعني مثلا الكرانك، عمود الكرانك اللي احنا شفناه ده حد تاني عايز اشرح الدرافت انجل؟ مين عايز اشرح الدرافت انجل؟ طيب اشرح. الدرافت انجل المنتج اللي هو فوق ده هو شكله اصلا اي بيم، هو اصلا اي بيم عامل كده. عارفين الاي بيم؟ مش خدتوا رسم ستيل
شكل الاسطمبه عامل كده عشان اسهل الخروج. يبقى في زاويه 2 مش مشهور ان هو اثناء الضغط وانا بضغط كده بيروح مالي الفراغات اللي هنا تك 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 يبقى ايه؟ لزق شحط. فانا عايز اعمل ايه؟ اعمل دراف تانك هنا ودراف تانك هنا عشان النص ده يخرج بسهوله والنص ده يخرج بسهوله. اسهل الخروج. ماشي كده؟ ادي اول تولرانس لازم احطه ده. طب البارتنج لاين بقى ده النصين دول ينفع المنتج ده؟ انا مسحت الاسطمبه ينفع المنتج ده اعمل الاسطمبه كده؟ يعني نصين الاسطمبه كده؟ لا يخرج كده. يعني لما اجي افتح الاسطمبه كده ده هيعرف يخرجه. هيبقى داخل هنا وده هنا مش عارف صح ولا لا؟ معايا على الخط ده الكرانك عمود الكرانك اللي هو كان عامل كده ده وكان عامل كده كان هو ايه عامل بارتنج لاين في النص هنا يعني ده كده الفيو الثاني كان عامل بارتنج لاين هنا في النص. ينفع كده؟ هو في فتحه في النص كده يدخل ازاي؟ يبقى اتفضل يا شيخ. حضرتك من فضلك حكومي تقلع تماما عشان اسمعك. ربنا يخليك. مين تاني مش فاهم درافت تانك؟ بعد المحاضره بقى الاثنين دول يجوا بعض. هي مش مشكله لما الدنيا تملاها. المشكله ان فيها انسيابيه ممكن تخرج. يعني لما تبقى مش في فريكشن يبقى المكان البارتنج لاين اول حاجه ممكن اسالك سؤال بقى اصعب واصعب. اقول لك ايه هي العوامل اللي تخليني اختار البارتنج لاين؟ فين اختار البارتنج لاين في الاسطمبه؟ اول حاجه سهوله خروج المنتج. تاني حاجه ان اقسم المنتج بنصين متماثلين، يعني نص الاسطمبه ده يبقى قد نص الاسطمبه ده. ليه؟ عشان كميه الاستريسز اللي على النص ده يبقى قد كميه الاستريسز على النص ده. ليه؟ عشان نص الاسطمبه ده ما يتاكلش اسرع من نص الاسطمبه ده. وبالتالي يبقى انا خسرت حته بحمل عليها قوي ستريسز وحته مش بحمل عليها. ايه المكسب في كده؟ يبقى انا اول حاجه سهوله خروج المنتج. تاني حاجه ان انا اعمل ايدنتيكال او سيمتريكال هابس وبالتالي يبقى الستريسز as much as possible equal to the both sides. ماشي كده؟ الحاجه الثالثه والاخيره ده سؤال صعب. ايه هي العوامل اللي تخليني اختار البارتنج لاين في اسطمبه الكلوز باي فورج؟ بختاره ازاي؟ كونسبت. الحاجه الثالثه ولا اقول حاجه رابعه؟ الحاجه الثالثه دي اللي اتكلمنا عليها وقلت لك صعب عليكم ان انا بحط البارتنج لاين بحيث التشديد يوجه لي دايركشنال برين فلو في اتجاه معين. يعني ايه؟ كفايه حاجتين. يبقى احنا قلنا درافت انجل وقلنا بارتنج لاين. هقول حاجه اسمها تولرانسز في الاسطمبه. احنا قلنا درافت انجل وهشرحها اللي ما فهمهاش يجي بعد المحاضره. وقلنا بارتنج لاين احطه ازاي. وهقول حاجه اسمها تولرانسز. ايه التولرانسز دي بقى؟ تجاوزات بحطها، سماحات بحطها، دايمنشنز زياده بحطها على المقاس الاساسي بتاع المنتج علشان اسهل او احسن حاجات معينه. يعني مثلا المنتج كان مقاسه كده. الاي بي ام انا زودت درافت انجل عشان يخرج. زودت تولرانس علشان الانكماش هيخرج بره ينكمش. انا كنت عايز مقاسه 10، كنت عايز دي مثلا 10، هيبقى 10 جوه الاسطمبه ولا ازود في الاسطمبه اخليها 10 ونص؟ 10 ونص علشان المنتج جوه الاسطمبه يبقى 10 ونص عشان لما اطلعه بره يضرب يرجع 10. يبقى في سماحات تولرانس او زياده زودتها علشان الانكماش، وزودت سماحيه علشان الدرافت انجل، وهزود سماحيه عشان لو في تشغيل. باشمهندس قال هل السطح ده عايز يبقى كويس؟ انا ماسك الايه؟ المقبض، ماسك المقبض مش كده؟ ماسكه وانا ماسكه كده ممكن مكان الفلاشز اللي انا قطعتها دي يبقى فيه ايه؟ يبقى فيه رايش يعورني. ما انا قطعت بالكتر ممكن الرايش ده يبقى لازم اعمل ايه؟ جرايندنج، هجلك، ابرد، هنضف. يبقى انا بعمل زيادات علشان لو في تشغيل. ايه تاني؟ كاتبين فوق ايه؟
كاتبين تو enable انجكشن مش عارف ايه تولرانسز ماشي انكلود ماشين الاونس خلاص التشغيل مس ماتش الاونس هل وارد ان النصين يجوش على بعض؟ يعني الصمبر تنزل كده النصين ما يجوش على بعض يجي النص ده لما اجي ابص على الناحيه الثانيه بدل ما هو كروس سكشن يبقى عامل كده النص ده يبقى جاي كده والنص اللي تحت منه جاي كده سميها ميس ماتش ما يجوش على بعض النصين ففي تقليله كده وانا بدق كده الاثنين مش جاي كويس ما بيحصل زي السلام عليكم ده الاصل الصعوبه انك تجيبهم على بعض يعني حتى بيحصل تآكل جوه الاسطمبه فتلاقي الاسطمبه اتاكلت اكتر من الثانيه فالنص ده ما بقاش قد ده اثناء الشغل فبيحصل طبعا ميس ماتش يعني النصين مش على بعض مش مركبين على بعض فبايه برضه محتاج يشغل عشان ياكل الزيادات يبقى قلنا ميس ماتش وقلنا ماشيننج شرينكج خلاص كفايه كده ان الاسطمبه اتاكلت خلاص كفايه يعني 3 4 حاجات اختار لك برضه 3 حاجات من ده التولرانس اللي بحطها وبالتالي الاسطمبه هتبقى اكبر من المنتج علشان الفروقات دي صح كده؟ طيب عندي 3 حاجات عايز اخلص بيهم المحاضره اول حاجه ما هي عيوب ومميزات الفورجينج المقارنه بين الفورجينج او ايكونومكس الفورجينج نمسح بقى ونتكلم الفورجينج زيه زي اي عمليه يعني مش ناس كتيره بتشرح كده يعني عشان لو I have an option اقول ان record this يعني ناس كتيره هتطلبني من الكليه ان انا بشرح كده لكن انا شايف ان المهم تعرف اقتصاديات كل عمليه انا مش بتكلم عن الفورجينج عموما انا بتكلم عن اي عمليه تصنيعيه عندك ماتيريال كوست وعندك سيت اب كوست وعندك تول كوست كل ما العدد هيزيد يعني لو عندي منتج واحد برودكت عندي 100 برودكت عندي 1000 برودكت 10000 كل ما العدد هيزيد كل ما هو في كتب الاقتصاد بيقول لك الماتيريال كوست واحده ثابته انا بقول لك الماتيريال كوست بتقل يعني انا بقول ايه انا عايز املك من دي واحده هحسب السفنجه كام لا تكفي واحده زي 10 نفس سعر الخام هم بيقولوا كده بتوع الهندسه انا بقول لا انا كل ما هشتري خامات كتيره هشتري مش بالكيلو بالطن هشتري مش بالطن ب 10 طن سعر الخامه كمان هيقل طيب السيت اب كوست يعني ايه سيت اب؟ يعني بظبط المكنه مثلا في الفورجي بحط الاسطمبه في المكبس واظبط المكبس المشوار بتاعه مش عارف ايه اجيب العده التجهيزات اللي انا عشان اعملها اجيب الخامه احطها جنب المكنه كل ما العدد هيزيد كل ما السيت اب ده تكلفته هتقل تتوزع على عدد اكبر من المنتجات التول كوست في حالتنا في الفورجي ثمن المكبس وثمن الاسطمبه كل ما العدد يزيد عشان كده الصين منتجاتهم ارخص مننا لان عندهم اعداد اكبر مننا لان المنتجات عندهم كبيره جدا اعداد كبيره جدا وبالتالي يبقى الديبريشيشن او تحميل ثمن المعده او الاسطمبه تقريبا زيرو اديك مثال الاسطمبه علشان تعمل الموبايل ده ب1 مليون جنيه ده مش بلاستيك يعني لو قلنا كفر كفر ب1 مليون جنيه طب انا بعمل 10000 كفر يبقى 1 مليون جنيه على 10000 قد ايه؟ 100 جنيه كل كفر كده يبقى الكفر غالي قوي صح؟ طب لو هعمل 100000 يبقى 10 جنيه على كل واحده طب لو هعمل مليون يبقى جنيه واحد بقت معقوله فهمتوا الحته دي؟ اما اجي عشان كده ريت قد ايه؟ ده اللي هيواجهني انهي عمليه لو العمليه دي غاليه الفورجينج دي بلاش منها شغل عمليه رخيصه عايز عمليه مناسب ليها عدد شغلانات يعني الفورجينج مثلا تخيلك كده ده يستحمل اعداد كبيره
قليله. ماشي. طيب دي مش هجيبها في الامتحان. يعني دي انا كنت عايز اقولها لك بس. لكن مش هسألك عليها، مش جزء من المادة. طيب اعرف علشان اشرح لك نلف وندور حوالين الفورجنج، عايز افرق بينهم وبين الماشين. ممكن انا وانت بقى نخترع جدول كده ويبقى ملزم بيني وبينك ايه النقط اللي احنا فهمناها. انتوا وصلتوا مع الدكتور هنا في الماشين لايه؟ تولز. بدأ بالتولز ها؟ طيب اقول لكم على حاجه كويسه. انا هبدأ في المقارنه دلوقتي. طب انتوا فاكرين السباكه واللحام؟ هبدأ بس المقارنه بين الفورجنج والسباكه واللحام. ولو جيت ابدا في المقارنه بين الفورجنج والتشغيل لقيته تقيل او مش مفهوم او مش واضح، مش عارف تعمل مقارنه لانك مش عارف الماده الثاني، نقف ونستنى بعد ما تاخدوا كميه تشغيل يبقى ناخدها بعد ما الدكتور ايمن يكون شرح لكم الحاجات دي. ماشي كده؟ نبدا بالفرق بين السباكه والفورجنج واللحام مثلا. مثلا نقول عدد شغلانات. برودكشن ريت يعني. أي شغلانة ممكن تطلع عدد شغلانات كتير أسرع من الثانية. يعني لو ادينا 10 سريعة قوي وواحد بطيئة، تفتكر طب خليها دي بعدين، دي صعبة نفكر فيها. أنهي واحدة فيها دقة منتج؟ طيب صعبة برضه. أنهي واحدة تطلع منتج كبير ضخم؟ اللحام ولا السباكة ولا الحدادة؟ اللحام صح. اللحام ممكن أعمل منه كوبري أو سفينة، صح؟ أجمع حاجات طبعا. برج إيفل، عارفين إيه إيفل تاور في فرنسا ده اللحام. زي السلام عليكم. كانوا عاملينه تعويسه كده عشان مؤتمر صناعي في اوروبا، فكانوا عايزين حد يشوفه من بعيد، يعني اللي جاي باريس مش يبقى شايفه، يعني شايف ان ده مكان المؤتمر يعني ما بدل العالم يعني والاضواء والليزر الفار. عارفين الليزر دلوقتي الافراح والجو ده بتبقى عارف المكان الفرح حلو، هو بقى عشان ما كانش في زمان ليزر فعملوا البتاع الطويل ده. طبعا هيفكوا ايه يعني الحاجه. طيب يبقى اللحام ياخد 10، السباكه ولا بعدين تاخد مثلا الفورجنج ياخد 8 والسباكه تاخد 6. طب كومبلكس، مور كومبلكس، كاستنج هياخد 10 واللحام ياخد 8 والفورجنج ياخد 4. فورجنج ابسط حاجه ممكنه. طيب دقه منتج، لو قلت كل فورجنج ممكن ياخد 8، السباكه ممكن تاخد 8، اللحام ممكن ياخد 6. عدد شغلانات طلع شغل كتير. انتوا متابعيني ولا؟ الكاستنج. عدد شغلانات يعني ايه اللي يطلع ناس برودكشن؟ الكاستنج. كاستنج يطلع اكتر؟ الداي كاستنج. حسب الكاستنج يعني اصب كده واستنى. ممكن. هقول 8 6 4. دكتور ايه تاني عايزين؟ ايه تاني ممكن نناقشه؟ هو بصراحة في دور الكاستنج ممكن تاخد عدد اكبر من الشغلات. سامع طبعا. في دور الكاستنج تاخد عدد اكبر من الشغلات. في كاستنج يبقى في مثلا مول كاستنج، يعني هجيب مثلا اسطمبات واصب وافتح وقت اطلع 10. داي كاستنج يا دكتور. داي كاستنج في كده في يبقى هيبقى داي كاستنج هنا هيبقى اسمع. لو قلنا داي كاستنج زي ما انا حطيت كولد فورجنج
قصدك انك تفهم الفورجن كويس، علاقتها ايه بالشغلانات الثانيه؟ امتى اختارها؟ امتى استبعدها؟ امتى تبقى مفيده؟ امتى تبقى مضره؟ نسميها بروسيس كابابيلتي. بروسيس اللي هي الفورجن بروسيس كابابيلتي، امكانياتها ايه؟ طب التولرنس لو قلنا ده في المنتج في الكود تبقى كويسه لكن الوضع تبقى وحشه. طيب بالنسبه للجرين فلو انهي احسن؟ فورجي ده اللي حد هيعمل حاجه ولا تكست المشكله؟ الجرين فلو شكل الاستراكشر الداخلي. انا من الصبح عمال شكل ده الفورجي احسن مفيد جدا. طب بالنسبه للتشغيل لو قلت شيل بقى اسباكه والحال اول تشغيل ماشي. بالنسبه لعدد الشغلانات لو بتكلم على مخرطه والفورجن اني اسمع مخرطه احسن بقى. بالنسبه لضغط المنتج ماشيني طبعا. بالنسبه لضخم المنتج ضخم الاثنين مش احسن حاجه. يعني ممكن ده ياخد لو قلنا ده 8 ده ياخد 8 6 ده 6 كومبلكس برضه ماشيين 8 6 لو هيفضل مش الفورجن رولينج ميتال فورمينج. رولينج اسرع. الفورجن اصل هو زي ما انت شفت كده بياخد وقت. هوريك حاجه بصوا الفيديو ده هامر. تعرف يعني ايه هامر؟ وتعرف ان الحديد موصل رديء للحراره عكس ما كانوا بيقولوا لنا في الفيزيكس. الحديد موصل رديء يعني ده جايب قطر. يعني هو عايز يعمل عارفين الحربه بتاعت السور فيها حربه كده على السور فهو جايب قطر 1 سكوير يعني 1 بوصه مربع 1 بوصه. هنشوف كميه الطاقه اللي انا محتاجها عشان اشكلها وابططها وبعدين هجيب 1.5 بوصه. هتشوف كميه الطاقه اللي انا محتاجها عشان ابططها وبعدين 2 بوصه 3 بوصه. فهتشوف كل ما الخامه تضخم هو عايز ينقل لك الموضوع. كل ما الخامه تضخم كل ما محتاج كميه ديفورميشن اكتر وستيبس اكتر عشان اوصلها لنفس السكنس. وفي نفس الوقت تشوف الهامر يعني ايه هامر. خلص. ده بقى بوصه مدور اسهل من المربع بوصه ونص. اللي بيقع ده صدى. اوبن باي فورجن في الهامر وراجل ماسكها بايده بقى 2 بوصه. عايز يعمل السن بتاع الحديد ده ده بتبقى حق زي بتبقى اجنه يعني. اوبن باي فورجن
شايفين الشغله بتاخد وقت قد ايه؟ بس لسه اسرع من الماشين بالمناسبه. يعني لو عندي شغله واحده او شغلتين لسه دي اسرع، صح ولا لا؟ الثانيه احطها على المكنه واقعد. ممكن نعمل كوره بقى. بصوا بردت ازاي ولسه بيخبط عليها. هنا هيعمل كوره بقى. المنتج ده هل في اي نوع من انواع الدقه؟ شايفين الناتج اللي هي بدايتها ونهايتها مش قد بعض ازاي؟ حتى هتلاقيها مش كامله الاستداره والسطح بتاعها مش كويس. لكن دي ممكن تكون اسرع من كوره على مخرطه. يعني لو بعمل سنجل برودكت او انا هحط العمود على المخرطه وابتدي على المخرطه اظبط اللي مش عارف ايه وهاخد لي ساعه. دي زمن احنا شفناه ده لو كنت سبت لكم الفيديو يستمر هو زمن حقيقي. ممكن في 5 دقائق يكون عمل كوره. لكن مش دقيقه ومش سطحها مش كويس. حاجه كده عشان الصور يعني. كان سؤالك ايه عشان كنت عايز مني؟ الوقت. لو انا دايما المقررات العامه ظالمه. هي ليه هونداي؟ ليه مرسيدس عايزه تبقى زي تويوتا؟ في ايه؟ في الريسيل، في الصيانه، في المبيعات، في جوده السيستم، جوده المنتج. يعني انتوا كبرتوا دلوقتي، ما ينفعش اقول لك عموما الفورجينج احسن من الماشينينج. مفيش حاجه اسمها كده. عايزين نتكلم على شغله معينه بالعدد المعين. الخامه ايه؟ صح كده؟ عشان قلنا في خامه وفي تولرنس وفي سرعه. لو اتكلمنا على شغله معينه ممكن يبقى الفورجينج احسن هنا. لو اتكلمنا على شغله معينه ممكن. عشان كده ما بجيبش حاجات من الامتحان. لان لازم اديلك شغله وعدد وتولرنس وخامه عشان تعرف تاخد قرار صحيح. يبقى دقيق. اتفقنا؟ طيب انا لسه عندي وقت؟ خلاص كده. شكرا جدا.